amis, j'espère que vous allez bien. في la vidéo تاع اليوم راح نديرو لو كومبليمون. مي قبل ما نهضروا على لو كومبليمون حبيت نشكركم بزاف اي ميرسي انفينيمون على 5K في لاشين هذه. واش نشكركم واش نقول لكم ميرسي سي قليل عليكم. ان شاء الله نكملوا هكا انصامبل وما نحبسوش. ما تتقلقوش، هاد لا فيديو راح تكون خفيفه، حبيت ندير فيها لو كومبليمون. العشيه ان شاء الله نديرو دي سوجي تاع بيوفيزيك، راح نحلو سوجي تاع ليكزامان ونسيو نحلو كلكو سوجي تاع العام اللي فات. الوغ سناوهم وما تراطيوهمش باسكو راني شاكه لي زيدي تاع ليكزامان هما اللي يتعاودوا، ولا كيما قلت لكم لي سوليوشن هادو العفايس اللي راني شاكه فيهم. كونسيرنون هاد لو شابيتر تاع لو كومبليمون وشنو هو؟ تشوفوا في الترمينال نهار كنا نهضروا على بروتينات المتمم، درنا عليهم في الترمينال مي ما فصلناش فيهم بزاف. قلنا بلي هما سي اون مانيير تاع الكور باش يدير لنا لا ليز لا سيلول. هادو هما هذا هو لو كومبليمون اللي راح نهضروا عليه اليوم. سي وشنو هي لا ديفينيسيون تاعو؟ هو سي ان انسامبل دي بروتيين تيرمولابيل. واش معناتها تيرمولابيل؟ تيرمولابيل معناتها تتاثر بالحراره. تيرمو الحراره. واش يقدروا يكونوا؟ يقدروا يكونوا سيركولونت يدوروا في الدم، يقدروا يكونوا ممبرانير، يقدروا يكونوا لاصقين في اون ممبران تاع اون سيلول. شكون اللي سانتيتيزيهم؟ يسانتيتيزيهم لو فوا. لو فوا هو اللي سانتيتيزي هاد الكومبليمون. هادو هما، هذه هي لا ديفينيسيون تاعهم. كي نروحوا اللي في لا فونكسيون تاعهم ولا واش يديروا لا سيتوليز. واش معناتها لا سيتوليز؟ لا سيتوليز معناتها اون سيلول تكون نورمال لا كونسونطراسيون، درناها في بيوفيزيك في لي غلوبول روج، لا كونسونطراسيون الدخلانيه تاعها ولا كونسونطراسيون اللي برا لا سيلول يكونوا كيف. كي تصرا سيتوليز معناتها الماء يدخل من الموا كونسونطري من الكومبارتيمون اللي برا يدخل لداخل لا سيلول باش يكلاطينا هاد لا سيلول. هذه هي لا سيتوليز. اوبسونيزاسيون بلوبسونين ولا فونكسيون برو انفلاماتوار معناتها تاع التفاعل الالتهابي. هاد الكومبليمون يخدم 3 فوا، معناتها 3 طرق ولا 3 عفايس كيفاش يتاكتيفا. عندنا لا فوا كلاسيك، لا فوا الترن ولا فوا ديلاكتين. هذا لي 3 فوا اللي كيفاش يتاكتيفا لو كومبليمون. هذا واش عندنا في لو كومبليمون؟ نقراو غير هاد لي 3 فوا ويخلص الريزومي تاع الكومبليمون هذايا تاع هاد الشابتر. نبداو بلا فوا كلاسيك. لا فوا كلاسيك لازم يكون عندنا لا بريزونس دان انتيكور. هاوليك لو شيما، هاوليك لا بريزونس تاع ان انتيكور لازم يكون عندنا لانتيكور. معناتها مور البي ما تسانتيتيزينا لي زانتيكور، لانتيكور يلصق في ليبيتوب تاع لانتيجين. نهار يلصق شكون يزقي لهاد الكومبليمون هذا كي يزقيلو باش يدير لا ليز لانتيجين اللي عندنا. معناتها لا فوا كلاسيك تبدا من لاسوسياسيون تاع لانتيكور بليبيتوب تاع لانتيجين. هكا لانتيجين ماشي شرط يكون اون بكتيري، يقدر يكون اي عفسه واحده اخرى. اولي كيلصق شكون يجي البروتيين سي 1. هذا كامل اسمه سي 1. سي 1 هو فيه 3 بارتي. عندنا سي 1 كيو، سي 1 ار و سي 1 اس. هاوليك شكون يجي يتركب الاول على لانتيكور سي 1 كيو، بعدا كيتركب فوقو سي 1 ار وبعدا سي 1 اس. سي 1 اس هذا شكون يعيط للسي 4. من سي 1 نصوتيو للسي 4. سي 4 هذا سي 1 اس il va cliver le C4. cliver يقسمو. cliver C4 هذا le C4A و C4B. C4A هذا يروح يمشي في لو سون و C4B يجي يتحط على لا ممبران تاع لانتيجين. هاوليك تحط C4. هذا C1S
يزيد مور ما كليفا سي 4 يروح يزيد يكليفي لو سي 2 معناتها لو سي 1 اس il va cliver aussi le C2 C2 كما قلنا يتكليفا معناتها يتقسم على زوج كي يتقسم على زوج يعطينا C2B و C2A لو C2B يروح في لو سون و C2A يلصق لنا ولا يتفيكسا على لا ممبران قدام C4B دوكا حنا هذا C4B C2A هذا نسموه لو C3 كونفرتاز معناتها هذا اللي راح يعيط للC3 هذا اللي راح يجيب لنا كان ما يكونش هذا ما يجيب لناش لو C3 لو C3 يتكليفا تانيك قلنا C4B و C2A هذا يولي C3 convertase C3 convertase il va cliver le C3 le C3 هذا كي قلنا يتكليفا يتقسم على زوج يولي C3A اللي يروح في لو 100 و C3B اللي يجي لهنا لا ممبران يتستف قدام C4B C2A يولي زيادة C3B هذا كامل نسموه C5 convertase C5 convertase يزيد يعيط للسي 5 هاد بروتين واحد اخرى C5 هذا C5 convertase il va cliver le C5 باش يتقسم يولي C5B و C5A le C5A يروح في لو 100 le C5B يجي يتفيكسا هنا نكملوا بلا ميم فاصون C5B C6 C7 C8 C9 وهذا نسموه كامل لو كومبلكس كام دوك نحط لكم لا فوتو ديالو هنايا كي يتكمل كامل يتفيكسا الكومبلكس كام كيفاش يدير لنا لا ليز بور لا سيلول كي درنا لا ليز معناتها يدير لنا حفره في لا ممبران واش يبدا الماء يبدا يدخل يكلاتي لنا لا سيلول هاي ليك كيفاش تصرالنا لا ليز المهم اي انتيجين يكون عندنا كملنا لا فوا كلاسيك نروحو لا فوا التيرن لا فوا التيرن واش يصرى فيها لا فوا التيرن هي شغل تابعه لا فوا كلاسيك لا فوا كلاسيك يا اخي شتو هذاك سي 3 بي هاد سي 3 بي تشفاولو هاد سي 3 بي اللي جاي فيكسا كاين ان اوتر سي 3 بي كاين ان اوتر ان سي 3 بي اللي يجي من هذيك لا فوا كلاسيك يجي ديريكت يتفيكسا هنا sur une autre membrane تاع un autre antigène واش يدير لنا ياكتيفي لنا لا فوا التيرن واش يجي سي 3 بي ياكتيفي لنا لا فوا التيرن شكون يجي يلصق قدامه هاد لا بروتين بي هاد لا بروتين بي باغ ان فاكتور دي واش تصرى لها تولي بروتين واحده اخرى سموها بي يجي يتفيكسا لنا هاد البروبيردين باش يفيكسي لنا كامل لو كومبلكس سي 3 هذا ومن بعد هذا واش يدير لنا هذا ياكتيفي لنا ولا يجيب لنا ان اوتر سي 3 il va cliver باش يولي سي 3 بي و سي 3 ا لو سي 3 ا يروح في لو 100 و لو سي 3 بي يجي يتفيكسا هنا هذا كما قلنا هذا سي 3 بي هذا نسموه لو سي 3 كونفرتاز لخاطرش هذا ياكتيفي لنا لو سي 3 ومن بعد سي 3 بي سي 3 بي هذا الدوزيام سي 3 بي مور ما تكليفا هدايا نسموه لو سي 5 كونفرتاز هكا نسموه لو سي 5 كونفرتاز لو هدايا لو سي 5 كونفرتاز واش راح يدير لنا يروح il va cliver le C5 باش يولي C5A و C5B لو C5A يروح في لو 100 لو C5B يجي يتفيكسا على لا بكتيري وتكمل الحكايه C6 7 8 حتى ل 9 باش يتخدم لنا لو كومبلكس كام هاد لو كومبلكس يدير نفس الخدمه اللي كيما دارت في لا فوا كلاسيك هنا برك لازم نقولوا باللي هاد لا ممبران جينيرالمون تكون لا تاع لا بكتيري غرام نيجاتيف كما قلنا هاوليك
sera analyse la cellule. C'est la même chose. هنا برك la différence. مقبله كنا C1 Q, C1R, C1S. هنا برك اللي activé c'est le C3B بلا protéine BB اللي تتحول بالفاكتور دي وبهاد البروبيردين اللي درنا لا ستابيليزاسيون هو اللي يزيد ياكتيف لنا لو سي 3 ولا il va cliver le C3. هاي لك الحكايه كيش تبدا هنا برك شويه ديفيرون اما الباقي كامل كيف كيف. الحاجه الاخرى اللي هي لا فوا دي لاكتين. لا فوا دي لاكتين تانيت تشبه لا فوا كلاسيك. وشنو هي لا ديفيرونس؟ برك كو هذا في بلاص لا فوا كلاسيك باش كنا نبداو بان انتيكور. لانتيكور هذا هو اللي يثبت فوقو سي ان كيو. هنايا برك با بيزوان دان انتيكور ديريكت. هاد الام بي ال يجي يثبت ديريكت على لا ممبران تاع لا سيلول ما يسحقش ان انتيكور. معناتها هذا يخدم وحده ليبر. ام بي ال يخدم نفس الخدمه تاع سي ان كيو معناتها هو اللي يجي بيفيكسي الماسب 1 والماسب 2. هاد الماسب 1 والماسب 2 هما ليكيفالون تاع سي 1 ار و سي 1 اس. الماسب 1 كيما سي 1 اس واش يدير؟ il va cliver le C4. le C4 يتكليفا يولي C4 B و C4 A. le C4 B يجي يتفيكس على لا ممبران و le C4 A يروح في لو سون. ومن بعدك هذا le C4 B le MASP 1 qui le MASP 1 يزيد il va cliver le C2. C2 يتكليفا يولي C2A و C2B. C2B يروح في لو سون C2A يتفيكسا هنايا. هنا C4B C2A اسمه C3 convertase. مادام اسمه C3 convertase معناتها il va cliver le C3. le C3 يتكليفا en C3B ou C3A. le C3B يجي يتحط هنا على لا ممبران يتستف قدام هادو لي دو بروتيين. ومن بعد واش يولي C4B C2A C3B يولوا C5 convertase. كي العاده لو C5 convertase يتكليفا تانيك يولي C5B و C5A. C5A يروح في لو سون و C5B يتفيكس على لا ممبران. ونكملوا الحكايه C6 7 8 حتى لو 9. ومن بعد كي يكملوا لنا يولي لنا كومبلكس كام. هذاك لو كومبلكس يدير لنا ان ترو ولا حفره في لا ممبران. هذيك الحفره تدخل لنا الماء والماء هذاك يدير لنا لا ليز لا بكتيري ولا لا سيلول اللي تكون عندنا وتصرى لها اكلاتمون ونتهناو منها من لو سوا. بون هذا ما كان واش عندنا في لو كومبليمون. هادو هما عندنا شنو هو كومبليمون. عندنا لا فونكسيون تاعو و لي 3 فوا كيفاش يخدموا كل وحده. Bon, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam. وما تنساوش العشيه لي سوجي اللي راح نحطهم تاع بيوفيزيك. Bon courage.